السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم محمد العقلي، قناة إلكترو سبتة. اليوم لدينا تلفاز أوكي 32 بوصة. التلفاز نوع LCD. أصدقائي، التلفاز قاطع لا يشتغل تماما. إن شاء الله سنفتح التلفاز ونحاول إصلاحه. إخوانا، والتلفاز من الداخل. إن شاء الله سننزع هذا الغطاء إن شاء الله، ونبدأ بالقياس إن شاء الله. ونذهب مباشرة إلى الباور سبلاي إن شاء الله. سننزع الباور سبلاي ونقيس. نبدأ بمدخل الباور سبلاي إن شاء الله، نتأكد أن التلفاز غير شغال. إن شاء الله سنبدأ قياس الفيوز. هو الأول. نأخذ الملتيمتر ونضع على وحدة الجرس أو الديود ونبدأ بالقياس. إخوان، هو الفيوز في مدخل الباور سبلاي، أو هذا الأسود هو الفيوز. ونلاحظ هنا دخان في الفيوز مضروب، هو دخان هنا، أو آثار دخان هنا. أسود. نقيس الفيوز لنتأكد منه. هو محروق، ولكن نقيسه لنتأكد. مضروب الفيوز، مضروب إخوان، لا يعطي صافرة. إخوان، نتتبع كما قلنا المسار من هنا إلى البونديود إن شاء الله. نقيس هنا في البونديود. موصول. أو المسار يمر من هنا مباشرة إلى البونديود. الآن نقيس أمام البونديود لنتأكد. هذا الموجب وهذا السالب. استمعوا، في المكتب الكبير فيه شورت إخوان. ما بين المكتب الكبير والبونديود يوجد شورت. هو المكتب الكبير، هو السالب والموجب. إخوان، نقيس الآن في الموسفيت لنتأكد إن شاء الله منه حتى هو. أو الموسفيت أريكم، أو الموسفيت هنا. إخوان، حتى الموسفيت فيه شورت. يوجد موسفيت آخر في هذا المكان هنا. ها هو. سأقيس هذا الموسفيت حتى هو إن شاء الله. حتى الموسفيت فيه شورت في هذه الأطراف، فيه شورت جزئي ليس كامل. فإن شاء الله أول ما سأفعل سأنزع هذا الموسفيت الأول ونتأكد منه.
هل سيظل الشورت أم لا، لأن هذا المصفيت فيه شورت كامل. نأخذ شفاط. إن شاء الله ننزع المصفيت ونعاود القياس لنتأكد هل سيظل الشورت أم يختفي. نزعناها الآن. والآن نقيس. وننظر، لم يعد الشورت، زال الشورت من هنا بعد نزع المصفيت. نقيس هذا الرجل، هذا الاي سي. نقيس الأرجل كلهم، ربما يكون شورت في هذا الاي سي عند احتراق هذا المصفيت. هذا أرضي. نقيس إخوان في هذه المصفيت الأخرى، كان شورت في هذه الأرجل، نقيسه مرة أخرى إن شاء الله. لم يعد شورت لأن هذه الرجل متصلة مع هذا المصفيت، نفس المسار. قيس هذا الديود. الديود تعطينا هذا القياس إنها مركبة معها مقاومة هنا، هي تعطينا هذا القياس إخوان. قيس هذا الديود، تأكد منه. نقربهم أكثر. هنا نقيس هذه الأخرى. نقيس هذه الثالثة. إخوان هذا الديود ليس فيه مشكل، يعطونا القياس على جهة واحدة، تبقى فينا واحدة هذه، نقيسها حتى هي إن شاء الله. هذه ليس فيه مشكل، إن فيها تعطي قيمة كبيرة من هذا الاتجاه. فإن شاء الله سأبحث على مصفيت أخرى إن شاء الله، مصفيت إن شاء الله، أركبها في مكانها ونجرب. قيس هذا الديود، لم أقيسه.
لا يوجد فيها مشكل. إن شاء الله سأركب هذا المصفيت، سأبحث عليها أولا. إخوان وجدت مصفيت أخرى، هي هذا مصفيت رقمه وهو K13A60D، وهذا 13 أمبير. والمصفيت المحترق فهو 11 أمبير، هو رقمه، انظروا إلى الرقم 11N60C3، هذا 11 أمبير. فوجدت هذا المصفيت فيه 13 أمبير، سأركبه إن شاء الله في مكانه ونجرب إن شاء الله، وإن شاء الله يكون خير. الآن نركب الفيوز، هذا الفيوز محترق، عفوا. الفيوز إخوان فيه 5 أمبير، لم أجد هذا النوع، أخذت هذا الفيوز وركبت لي هذا أسلاك 2. نركب الآن إن شاء الله ويكون خير إن شاء الله. وان بعدما قسنا هنا لم نجد شيء من غير هذا المصفيت والفيوز، نقيس مرة أخرى إن شاء الله، ثم نجرب في الكهرباء إن شاء الله، نوصل تلفاز الكهرباء وإن شاء الله نجرب، نقيس مرة أخرى نتأكد. هنا في هذا المصفيت كان الشورت، هنا لم يعد شورت، انظروا، ها هو الفيوز. إن شاء الله نجرب التلفاز، عفوا نجرب الباور سبلاي لنرى النتيجة. بسم الله، نجرب الآن. نجرب الآن بسم الله. نقيس هنا في الباور سبلاي، ونقيس إن شاء الله في الباور سبلاي لنتأكد من الفولتية. نبدأ من هنا، يوجد هنا 11 فولت.
إخوان بعدما قسنا الفولتيات سأقلب التلفاز نرى هل الليد مشتعلة أم لا. أمامية بسم الله، بالفعل مشتعلة، وليد أحمر مشتعل. انظروا، ونضغط على زر من الأزرار لنرى. نعم ننتظر. شغالة الحمد لله. مع الإضاءة لم تظهر. شغالة الآن. نضغط على زر المنيو. يا إخوان، سأجرب فيها إن شاء الله جهاز استقبال، نرى الصورة إن شاء الله والصوت ثم نجمعها. شغالة. نجرب الصوت. أهداف للنسور بتسديدة قوية أمام دهشة المدرب عبد السلام واتو. عناصر الرجاء انتفضت في الجولة الثانية. إخوان شغال عادي الحمد لله. إخوان إلى هنا وصلنا إلى النهاية، وإلى درس آخر إن شاء الله. بقيت دقائق لم تأتي بأي جديد سوى انتصار ثمين.